صباح النور. بتمنى كل اللي عم بيشاهدوني يكونوا بألف خير. اليوم حبيت أقدمكم وصفة الغريبة، نوع حلو كتير سهل الواحد يعمله، وكمان كتير طيب لذيذ خفيف بالتم، الواحد بحس هو عم ياكله. بس في كم خطوات حتى ينجح معكم لازم تتابعوني لأشرح لكم عنه. وقبل ما نبلش بالفيديو بتمنى الكل يشتركوا معي بالقناة يلي بعد ما اشترك، ويعملوا لايك وشير الفيديو. ميرسي. هون انا عندي كبيتين طحين ابيض، نخلت الطحين وجهزته. انا استعملت الطحين الفايف روزز يلي طحين اللي بيسوى للحلويات. وهون عندي كباية سكر بودرة، سكر ناعم. هون عندي كباية سمنة حيوانية. الزبدة ما بيسوى نستعملها لأنه الزبدة دخلها مي بتنزع الغريبة، وكمان ما بيسوى نستعمل الزيت. هلا يلي ما بيلاقي سمنة حيوانية مثل السمنة البلدي بيقدر يستخرج من الزبدة السمنة، وأنا ديجا عملت فيديو عن كيف بنقدر نستخرج من الزبدة السمنة البلدي. بتمنى تشاهدوا الفيديو وترجع تحضروا السمنة مشان الغريبة. انا هون مجهزه الفستق الحلبي. انا نقعت الفستق الحلبي مشان ساعة واحدة بس نقعته، ورجعت حطيته على محرمة صغيرة ليمتص المي لان ما بدي مي بالفستق الحلبي. وهون عندي مثل ما شايفين رش صغير كتير فانيلا بودرة، صغير كتير لحتى لي نكه الغريبة. هلا اللي ما بحب ينكه الغريبة في ما يحط ولا اي تطيبات. وهون انا عندي البيكنج صودا. البيكنج صودا بدي رش صغيرة، يعني شفتوا هالملعقة ربع ملعقة صغيرة، يعني بشيل رشة هالقد، ما بدي اكتر من هالكمية. هاي شوي صغيرة بطرف الملعقة بيكنج صودا لاستعملها للغريبة. وهلا الغريبة لحتى لي تزبط معنا كمان لازم نكون متأكدين انه حرارة الأوضة باردة، يعني ما في شوب، وكمان السمنة هي حرارة الغرفة. واذا الواحد عم يعجنها بايده وحاسس حاله مشوب ولابس كفوف، لازم الكفوف يحطهم بالفريزة قبل لا يسقعوا بعدين يلبسهم، لانه الغريبة ما بتحب الشوب ابدا. وكمان لازم اخفق السمنة، اخفقها لوحدها لحتى اتاكد انه صار لونها ابيض. وهيك بيكون لما بيفتح لون السمنه يعني صارت منيحه للغريبه. الغريبه بسكويت كتير هين تحضيره، بس بده شويه انتباه. وهلا بنبلش. هلا بوقفها شوي للمكنه وبنيزل السمنه يلي بعد ما ضربتهم الخفاقه لاتاكد انه كل السمنه انخفقوا وصاروا صالحين للغريبه. لان لازم اخفق السمنه مظبوط لحتى تزبط معي هالوصفه. وهلا قبل ما نازل السكر البودره انا حابه اشعكم السمنه كيف صارت فاتح لونها عن قريب لتشوفوا كيف تغير لون السمنه لما انخفقت مظبوط قبل ما نازل السكر البودره او الطحين او حيلا شيء. هيدي للغريبه بليز، لانه انا في ناس طلبوها مني، يعني عده اشخاص اعمل لهم الغريبه، مشان هيك هلا يعني مشدده كثير على الوصفه انه يمكن عم باخذ من وقتكم اكثر وبخبر عنها لحتى اللي بتمنى انها تزبط معكم. لحتى اللي تزبط معكم لازم تمشوا على الخطوات يلي انا عم بخبركم عنها. وهلا رح نازل السكر البودره وارجع اخفق السمنه مع سكر البودره. هلا هون ببلش بالخفق على الخفيف احلى ما يطير السكر البودره، وبرجع بقوي السرعه.
وبسرعة بقويها درجة درجة شوي وشوي أحلى ما يطير السكر البودرة. وهون هلأ بقويها شوي. هلا وقفتها شوي لحتى لي نازل على الجوانب يلي الخفاقة ما قدرت لقطتهم، حتى لي الغرايبة تنخفق مزبوط، لأنه أهم شيء بالغرايبة كمان خفق المواد مع بعضهم. برجع بعملهم بعد ضربة. وهلا من بعد ما خفقت مزبوط السكر والسمنة الحيوانية مع بعضهم، لك كيف صاروا مثل كريمة الجاتو، مثل ما شايفين بتحسون كأنه كريمة للجاتو. هلا بدي غير المضرب، بدي اضطر شيلهم كلهم لحط غير واحد لحتى لي هلا اعجن الطحين. وهلا من بعد ما غيرت المضرب الشبك لازم نايزل الطحين كلهم سوا. انا الطحين مثل ما قلت لكم نخلته واستعملت نوع الطحين المضبوط للحلويات يلي المقادير فيه بيطلعوا على القد، لانه بزيد بمقادير الطحين بتطلع قاسي عندي الغرايبه ما بتزبط، بدي اجيب لها نوع طحين للحلو. وهلا مع الطحين رح نازل كمان رشه الفانيلا، انا بحب نكهها شوي صغيره شوي صغيره مثل ما شايفين لك قد شوي صغيره رشه، هيدي هي. وهلا كمان رح احط لها رشه صغيره بيكنج صودا لحتى لي تعطيها طراوه. انا ما بدي انفخ البسكوت الغرايبه، بدي بس لزيدها طراوه وتصير ناعمه بالتب وتذوب ذوبان، سو بحط لها البيكنج صودا رشه صغيره. وهلا بعملهم ببعضهم كمان، بلش فيها على الخفيف. هون بعدها المكنه عم تعجن الطحين مع السمنه والسكر. هلا انا هون خلصت عجنة الغريبة، ريحتها كتير كتير طيبة لاني عملتها بالسمنة الحيوانية البلدي يلي انا مستخرجتها من الزبدة. عاطية ريحة ولا اطيب ولا اطيب، يا ريت تقدروا تشموا معي الغريبة، بقدر اوصلكم لريحة الغريبة. هلا هيدي عندي عجينة الغريبة وهذا الجرن طلعت نظيف ما في شيء. هلا انا لاني عجنتها دقيقتين زيادة عما لازم تكون سو ما بأثر، رح حط اصلا الغريبة لما بنعجنها وبنخلص ان كان بايدينا او بالعجينة الكهرباء لازم نريحها بالبراد شي 10 دقايق ربع ساعة نص ساعة، يعني الواحد كمان اذا بيريحها بغطيها بنايلون وبحطها بالبراد شي ساعة كمان احسن. هي الغريبة لازم تنعجن وتتريح، انا رح ريحها بس 10 دقايق لحتى ارجع كفي لكم الفيديو. وهلا رجعت لكم من بعد ما كان لي نص ساعة حاطة الغريبة بالبراد وعم بريحها وبالوقت نفسه كمان عم خليها تسقع. شوف كيف صار وجهها شوي ناشف ما بأثر شي طبيعي كتير. برجع بعملها بايدي شوي بقلبها تطرى قوام معي. صدقوني اذا مشيتوا على نفس الخطوات يلي انا عملت فيها الغريبة ونفس المقادير رح تطلع معكم الغريبة حتى اطيب من المحلات. هلا لبلش شكلها في اعملها بالموديل اللي بدي اياه، في اعملها مثل طبيت صغيرة هيك مثل ما شايفين، بظبط لها موديلها بحطها بالصينية وبجيب حبة فستق حلبي بحطها على قطعة الغريبة، بكبسها كبسة صغيرة وناعمة بأصبعي
ما بدها اكتر من هيك. هذا اول موديل. فيي اذا بدي صغيرة شوي، فيي اعملها هيك مثلا. اذا بدي اياها كسم قصوارة بعملها هيك، بظبطها اكيد دايما، بنتبه لموديلها. في احط لها هون حبة الفستق الحلبي هيك، او اذا بدكم بتزينوها بصنوبر اللي بحب. هلا الزينة يا فستق حلبي يا صنوبر يا لوز، مثل ما الواحد هو بده. او ثالث موديل، يعني الغريبة مثل ما بدكم بتشكلوها. اذا حسيتها طويلة شوي بشيل منها، برجع برتبها، ظبط لها موديلها. في اعملها كسم اكس مثلا اذا حبيت، وبحط لها حبة الفستق الحلبي هون، بس بضغطها ضغطة صغيرة وناعمة لتلزق حبة الفستق الحلبي بالعجينة بالغرايبة. الموديل اللي بيعجبكم فيكم تعملوه. وهلا من بعد ما خلصت تشكيل الغرايبة طلع عندي 24 قطعة. وهلا انا عم بحمل فرن على درجة 300 فرنهايت. رح دخل صينية الغرايبة على الفرن، وخليها بالفرن مشان 8 دقايق، بين 8 دقايق وال10 دقايق. ما بيسوى خليها اكتر من هيك، لانه انا ما بدي احمر الغرايبة، انا بس بدي نشفها وبرجع بدهرها. وهلا عندي انا حمل فرن ودخلت الصينيه على الرف الوسط، ما بيسوى اكون مقربتها للنار ولا كتير عاليه، رح خليها بين 8 دقايق وال10 دقايق بس لحسها شوي نشفت. وهلا انا رجعت لكم من بعد ما خبزت الغرايبه بالفرن. انا خليتها 10 دقايق على القد، عيرت الساعه ودهرتها وصورت لكم اياها لاشعكم انه الغرايبه اللي عملتها ما ساحت، يعني ما دابت، ما تغير شكلها، بقيت مثل ما انا حطيتها بالصينيه. وهلا ما بيسوى اقدرها لاشعكم قلبها لانه بعدها طريه، هي لازم تنشف كمان بالهواء، يعني على مناخ البيت. اذا بحط ايدي عليها بحسها عجينه، بس هي مش عجينه، بعدها قلبها بيكون منشف، بس هي هيك الغريبه. مشان هيك مش رح اقدرها، رح اتركها شي ساعه لحتى تسقع، برجع بقشعكم قلبها كيف هو. وفي شي بدي اقلكن اياه، الغرايبه بس تشيلوها من الفرن وحبيتوا تاكلوا منها هي كتير طيبه، بس اطيب كمان اذا بتخلوها لتاني نهار، لانه كل ما صار لها وقت مخبوزه كل ما صارت اطيب، يعني بتحسوها بتدوب بالتم اكتر، بتحسوها طريه اكتر، يعني بتتلذذوا باكلها. هذه هي الغرايبه، سر الغرايبه انه كل ما باتت كل ما طريت. وهلا من بعد ما خلصت من تحضير الغرايبه قدمت لكم اياها، وانا كثير مبسوطه ان عملت لكم الفيديو الغرايبه، واكيد رح تزبط معكم اذا مشيتوا على نفس الخطوات يلي انا فرجيتكم اياها، وبتمنى تكون نالت اعجابكم. ميرسي كثير.